كتير ما قعدناش اتكلمنا صح؟ مش بس كلامنا، في حاجات كتير قوي بقالنا كتير ما عملناهاش. تفتكري ينفع نلوم طارق على اللي حصل لنا ده؟ مش عارفه يا يوسف، بس حتى لو ما كانش هو لو ما كانش حصل له اي حاجه من اول الشهر ما كناش احنا هنتضرر خالص. هو ده بالظبط اللي انا قصده. اكيد اللي طارق بيمر بيه دوت اكيد له سبب، يعني في حاجه لو هو ما كانش عملها كانش في اي حاجه حصلت لنا ولا حصلت له، فاهماني؟ بس انا متاكده منه ان هو بجد بيحبنا قوي، واكيد مش عايز لنا غير كل حاجه كويسه. انت بس اللي عزوم بتقول تيجي نسافر. يلا. مش عارفه، حاسه انا مش قادره اعمل اي حاجه. ولا انا، بس عادي يعني يمكن يخرجنا من اللي احنا فيه ده والتغيير.